إشارات القصر بتوصل زليخة لإدارة الحرملك. زليخة شايفة بأن منافس لإلها ومستعدة تعمل أي شيء لحتى تتخلص منها. غولي خان بيعرف إن المجوهرات موجودة عند فيودور، بس هي المعلومات كمان عند أوسيب عرفها بتعذيبه لكلاديفيا، وبيروح بسرعة على إغناتوفسكايا ليجيبها. مو بس الحظ بيكون بجنبه لغولي خان، وألتان كمان بأمر من غولي خان بيخطف له الطفلين. غولي خان بياخد المجوهرات من الضيعة. ليديا اللي عندها عطش للانتقام بتقوص يورمالاي. واخيرا عملتها. شكرا. تشكرت. شكرا. تعال لوين هربان؟ انت لازم تضيفنا. هذا عرسك، لازم نورطه يا شباب. شكرا يا شباب، بارك في عمركم. شكرا ماريسا. شكرا لكم. يورمالاي تعال شوف ماريسا وين راحت. ماريسا وين رايحه؟ وين هربانه يا بنت؟ تركي ما تركي. ماريسا شو بدي أعمل؟ وين راحت يعني؟ ما بيعرف وين راحت. كأنه التركي هنيك. شو اللي صار يا بس التركي شو بدي أجيبه لعندي؟ أنا ما بعرف، بس كأنه أنا حسيته تركي. شو اللي صاير؟ معقول هرب؟ يورمالاي لا تلحق، تركيا ما بتستاهل. وين راحت؟ أكيد هي مجنونة. يا ويلي، يورمالاي. مين قوصه؟ يورمالاي. مين اللي قوص؟ يورمالاي. مين قوصه؟ يورمالاي. هيك ما بقى رح أتعذب بحياتي. يورمالاي يورمالاي صابة كثير قوية. خلونا نلحقه يا اسمعني. يورمالاي عم تسمعني؟ يورمالاي عايش الملك. يورمالاي لا تموت. يورمالاي يا ويلي. يورمالاي. استنى! وقف! أكسانا حبيبتي. أصيب يلي ربطك؟ لا مو هو، هدول الأتراك. هذا ألتان وغولي خان عملوا فيني هيك. هن أخذوا لي ولادي. بترجاك روح بسرعة على الكنيسة وخبرون فيودور أكسانا! روح بسرعة. أكسانا وين الأولاد؟ الأتراك أخذوا لنا الأولاد كلها من وراء المجوهرات الملعونة. افتح البوابة واجماع حرس لحدود بسرعة. امشي ليديا، امشي هلا بيشوفوه. استنى، خليني أتأكد إنه مات. هاتي هلا بيشوفوا معك. امشي خلص. واقف عندك. وقفوا. نزل سلاحك على الأرض. نزله لشوف. مين اللي قوص؟ انا اللي قوصته، هي ما دخلها. تعال. نيل استنى. لك روحي من هون يا غبية، روحي. حرك امشي. نيلوشكا. امشي لشوف. شد حيلك يورمالاي. صح يا جماعة. ليه فتح عيونه يا شباب؟ يورمالاي مش يورمالاي. يورمالاي ليكو صح. وين قايم؟ شوي شو حصل؟ يورمالاي ما بصير. وين قايم؟ لا واقف. يورمالاي تعال. انت شو عم تسوي؟ يورمالاي عم تأذي حالك. رجع يا يورمالاي. بعد عني. شو عم يعمل هاد؟ روح. شي بيأذيك. شو عم تسوي يا مجنون؟ شو صار له؟ ألتان استناني. ألتان لوين رحت؟ شو تفاجأتي؟ ما كنت متوقع انه حظي كثير حلو اليوم.
شو بدك مني قولي خان؟ أنا؟ أنت اللي كنتي عم تلحقيني. أنا كنت غلطانة، لازم أرجع لأنه زوجي ناطرني. ما في داعي لهالحركات. كيف بتعملي هيك؟ من شوي كنتي عم تتزوجي وركضتي ورا ألتان. فكرتيني أنا هو. بتعرفي هالفستان كتير حلو عليكي؟ قولي خان تركني روح إذا بدك. لا، أنت ضحكتي كتير علي بزمانك، وهلأ بدي آخذ بتاري. أكيم، منيح اللي اجيت. أنا كتير مبسوطة إني شفتك. ايه بس أنا ما كتير مبسوط. إيه أنا بعرف. سامحني على اللي عملته معك امبارح، بس أنا كنت واقعة بمصيبة. خليني هلأ أرجع معك لو سمحت. لا ما حذرتي. إذا بتريد سامحني بس هالمرة. لأنه ناقصني مصاريف جديدة. شو قصدك؟ شو معناته هالحكي؟ مو أنت اللي قلت لي إنك مستعد تصرف علي ووعدتني تجيب لي ذهب؟ أكيم، إذا بتتركني رح ضيع. إيه شو أعمل لك؟ كان حلمي إني أخلص من كل عيلة كوفشنكن، وأخيراً حققت هالحلم وتخلصت من كل عيلتك. انقلع من وشي. أكيم، ليكنا وصلنا. شو وين وهاد؟ وين رحت يا ألتان؟ ألتان، برافو عليك يا شاطر. يلا خلينا نروح على السفينة. حرس الحدود يمكن يلحقونها. هي شو عم تعمل هون؟ هربت من العرس تبعها. شايف كيف تركت كل شي كرمال تجي لعندها؟ انت اجيت لحتى تاخذ بنتك. خود البنت ورجع على تركيا لعند زليخة، يلا. مزبوط، بس بتعرف أنا هلأ ما عاد بدي زليخة، وهدول الأولاد ما كتير بيهموني، وأنت مثلهم كمان. روح من هون. الزعيم ما رح يرحم مين خطف ابنه. يمكن يكون هالشي أحسن. رح خليهم يخلصوا عليك. رح تفطس مثل شي كلب. يلا يلا. تروحي معي؟ لا، ليش لا؟ أنت بتحبني؟ لكن هلأ كرمال حبك إلي بدي تروح. بترجاك روح.
روح من هون إذا بتريد. يورمالاي، شو صار لك؟ يورمالاي، اهدى شوي وتنفس على مهلك. هلا بقى تقوم. روق يورمالاي، لا تخاف، كل شي تمام، كل شي تمام. انت منيحة؟ ايه منيحة، لا تخاف. ما حدا عمل لك شي. أنا ما حأتنازل عنك لحدا. خلينا نروح على البيت ونشوف جرحك وكل شي بيتحسن. لا تتعب حالك بالحكي، عم تفهم؟ هلا بيجوا الحراس بينقذوك. ليكوا يا شباب، يورمالاي على الارض. ماريسا يورمالاي، انتوا ماريسا معه كمان. يورمالاي وين منيح. خايف عن الوعي. وين راحوا؟ وين راحوا؟ يلا أنا رح آخذ يا السيارة. راح ندور عليه. يقدر لا ندور على حدا. انتوا ديروا بالكم على يورمالاي. شباب ما لازم نخليه يفلتوا يلا منا. شباب، والباقي مشطول منطقة منيح. خلينا ننتشر تعالوا بالغابة. مجموعة تروح على اليمين ومجموعة على اليسار. يلا. يلا بسرعة. لحظة لحظة لحظة، حبيباتي انتوا، لحظة لحظة. خلص حبيبتي، خلص خلص. هلأ صاروا يكفوني لصلح البيت، باقي لي حق العرباية. ما رح تاخد شي. خلاص بكفي انت وياه، بعد عنه. حضرة الضابط بترجاك تساعدني، هذا الحرامي سرق المجوهرات اللي كانت من مرحومة أمي، يا ريت ترجع لي إياهم بسرعة إذا سمحت. شو رأيك يا حضرة الضابط؟ بنقسمهم بيناتنا وبعطيك النص. بالمخفر بنتفق. تحركوا، تحرك على السريع. امشوا. أكسانا اشربي مي. كيف أنا ما حسيت عليهم؟ كيف غفلوني هيك؟ روقي وطولي بالك، فيودر رح يرجعهم. كأنه اجوا يا جماعة، تعالوا نشوفهم. يورمالاي رجع. منيح اللي اجا وما صار له شيء. تعالوا يا جماعة، تعالوا يا جماعة ليكوا رجعوا. ليكوا رجعوا. ماريسا قاعدة بالعرباية. لا ليكوا وانا شفتهم في شيء يورمالاي. رجعتوا سالمين. جايبين الأولاد معهم كمان. يلا يا شباب، خلونا ناخذ يورمالاي على بيته. على مهلنا. طمنوا يا أهل الضياع، طمنوا. شوف هلا من يورمالاي بخير، ليش بس ما بدنا عم نهتم يرد بجرحه يورمالاي؟ شوي. الرصاصة اللي أكلها بصدره وتأذيه. تعالوا نتساعد وننزلوا من العرباية. تعالوا يلا يا شباب، شباب، على مهلكم شوي شوي. يلا يا شباب بسرعة. يلا شوي شوي. يلا هدوا ايدكم معي. ديروا بالكم. شوي شوي يا شباب. على مهل على مهل. يلا افتحوا الباب منيح. بعدوا لهم بعدوا لهم. خلص حبيبي خلص. خلص. يا روحي انت. خلينا نروح على البيت يلا. فيودر. أولغا سيفيليفنا تتزوجيني؟ شو؟ باغدان كوزميتش؟ بس كيف؟ الناس رح يشوفوا هالشي غلط. الناس ما حيشوفوا إلا أنك مرتي. بدنا نتزوج بالكنيسة؟ يعني موافقة؟ أنا لساتني بتذكر وين حطيتهم. ايه وإذا متذكر، على الحالتين رح يطالعوني قبلك لأنه ما في سبب يخليهم يحبسوني. لنشوف مين فينا رح يطلع بالأول ومين بده يوصل للمجوهرات قبل. كل الأحوال ما رح يكفونا. ما قلتي لي موافقة؟ ايه موافقة.
أنا لازم أكون قوية. اسكندر، كيف حاسس حالك؟ انت كيف بتحاكيني بهالطريقة؟ سامحني مولاي، غلطت. انت ما اكلت شيء، هيك رح تمرض اسكندر. انتبهي على كلامك، أنا السلطان. مولاي، لازم تاكل ليكون عند حضرتك القوة لإدارة الإمبراطورية. خلص باكل بعدين، ماني جوعان. في مجال تشرب الدواء؟ وأنا شو بيعرفني إنه هذا الدواء مفيد؟ أنا ما عم بفهم عليك. بجوز تكوني بدك تسمميني. كيف؟ كيف ممكن حضرتك أصلاً تفكر بهيك شيء؟ ليش شو بتفرقي عن البقايا من هلأ أنا ما عاد فيني أوثق بحدا. اسكندر، اسمعني، فيك ما تصدقني وفيك تقلعني من القصر أو تحطني بالسجن، بس أنا المسؤولة الأولى والأخيرة عن صحتك، ولازم تشرب هذا الدواء لأنه انت مين أنا مفكرة حالك حتى تأمريني؟ اصحي بترفعي صوتك بوشي مرة تانية، وهلأ انقلعي من هون. قلت لك انقلعي من هون. قولي خان عن قريب رح يرجع لهون ويجيب معه بنتي. أنا برأيي إنه أول ما توصل لازم تعلنيه حاكمة، ساعتها أنت رح تقدري تحكمي عنها. بقدر؟ أنت لازم تعملي هيك، هذا أحسن حل عنا، بلا ما يستلم قولي خان السلطة. تعرفي السمعة اللي طالعة عليه،
شو كان يعمل بروسيا وكيف كان يلاحق حارسة الحدود. سامحيني يا زليخة. بس أنا ما رح أسامحه على اللي عمله. الشرب وماريسا، وفوق هيك اللي عمله مع المسكينة آيغول. مو قصدي يا عمر. مو مشكلة، أنا مبسوط إنك فهمتيني. لكن إذا بتسمحي لي ماني حابب أرجع أشوف قولي خان بقلب هذا القصر، لأنه لهلأ ما عم تروح صورة آيغول من بالي. بس يجيب لي بنتي أنا رح أقلعه. بس اسكندر لساته سلطان. هو التاني قربت نهايته. ليك بصراحة أنا ما بدي حدا يأذيه، لأنه الصبي كبر قدام عيوني. هذا العرش فاضي يا زليخة، وإذا أنت بدك إياه يكون لبنتك القدر اللي رح يخلي هالشي يصير. لكن صار لازم إنه نلاقي طريقة نتخلص فيها من اسكندر، مو بعد ما يجيب قولي خان بنتك، لأنه ساعتها رح ننكشف وتبين القصة. بس هالشي خطر. لا بالعكس، هلا اسكندر صفى وحيد وما بتوقع إنه حدا رح يدافع عنه أبداً. نحن لازم نستغل هالفرصة. هذا الولد حقود وحرام نحن نساعده. هيك بيعمل فيكي بعد كل شيء قدمتيه كرماله؟ هو مانو ولد، هو مولانا السلطان. ايه معك حق. بعرف انه السلطان اليوم طلع براسه يصرخ عليكي، وبكره يا اما بيطالع اوامر ياخدوكي على السجن ويعدموكي. كل هذا الشيء لأنه هو وحيد وتعيس. اما رجاء لا عاد تعذبي حالك لأنك عم تنزعي لي الترتيب. أنا مو ناوي غامر بحياتي وحياتك بس لأنه اسكندر تركته مرته وراحت. ما خلينا نمشي من هون. ما رح يتركنا نروح. أنا سألته لعمر، هو وافق أنه نسافر ووعدني يعطيني موافق من القصر، وقال هو بعدين بيحكي مع اسكندر. لا تشغلي بالك. هذا معناه أنه نهرب. إيه منهرب. وليش لحتى نضل بمكان في خطر على حياتنا وما حدا محترمنا؟ بعدين مو أنت اللي كنتي حابة تروحي على كوستانتينوف؟ وأنت قلت أنه كوستانتينوف ضيعة صغيرة وأنت بتختنق فيها. طيب فينا نروح على مدينة تانية غير كوستانتينوف، بيتربورغ، إيطاليا، ألمانيا. عمر باشا وعدني إنه رح يعطيني من القصر توصيات ممتازة. بيستقبلونا بأحسن مشافي أوروبا. أنا ما رح أروح شوتاف، رح أستنى أنا لترجع. لساتك متأملة إنها ترجع؟ ماني مصدقة إنها هي قدرت تترك اسكندر. مو أنا وياك شفنا الرسالة تبعها بعيوننا؟ بكل الأحوال مو مصدقة. في شي هون مو مزبوط، وبعدين أنا خايفة على اسكندر. تعرفي، إذا كانت حياته بخطر معناها لازم نسافر بأسرع وقت. نحن ما رح نقدر نساعده، وغير هيك لازم شوتاف سافر. أنا رح أبقى هون. شوفي، إذا كنتي ناوية تخلصي مني لا تحلمي. ساعدوني يا ناس، في حدا سامعني؟ ساعدوني يا عالم. لا تصرخي. هي انتي، طالعيني من هون إذا بتريدي. ليش هيك عم تعملي؟ هلأ بوقع. من هلأ ما فهمتي؟ أنا من الأول بدي أقتلك. أنتي واسكندر واقفين بطريقي. شو؟ ليش يعني؟ شو عملنا لك؟ بترجاكي ساعديني. أنتي بمنطقة مقطوعة، ما في حدا هون رح يطالعك. دينيس شو عم تعملي؟ أنت شو اللي جابك لهون يا سليم؟ هون في هوا، بجوز هالشي مرضك. انت ليش هيك عم تعملي؟ بتعرف انه هاي البنت الروسية المفروض انه نخلص منها، وانت اللي هيك كان بدك. انا ما كان قصدي انه نقتلها. بس هالشي غلط. نحن لازم نعمل هالشي كرمال ابنك. هي اللي عم تحرضه عليك وعلي، شو اخرتها؟
هي رح تضل وراه ليبيع البلد كلياتها لروسيا اللي بتنتمي لهم، وهيك بتقضي على الامبراطوريه العظيمه يلي حاكمينها، وحدا فينا لازم يوقف بوش هذا الشيء، واذا انت كثير خايف روح من هون. اسمعيني رح شوي اسمعك دينيس. بس بالاول خليني اخلص شغلي. دينيس، أنا بعرف إنك طيبة بس عم تحاولي تبيني قاسية. أبي كان قاسي معك لهيك فكرتي إنه ما حدا بيحبك وتعلقتي بأول واحد حكى معك، بس أنت يا أختي ما كنت تحبي رشيد صح؟ ليش عم ترجع تذكرني لأنه يا أنت سليم؟ ما حبيتي وكنتي عم تدوري على حدا يحبك، بس لما اجت جايانا فكرتي إنه كل العالم بيحبوها وما حدا طايقك. أنت ارتحتي لما ماتت المرأة اللي أنا بحبها؟ ارتحت، وكمان ارتحت لما مات هداك الدكتور الختيار ليفنتال ابوها لهي الغبيه ايما، ولما مات موريسون، وهي البنت الفلتانه ايجول، كلهم كانوا موجودين بطريقي، وهلا خلصت منهم، وهي الروسيه كمان رح تموت اليوم، وساعتها انا رح اكون مرتاحه وكون مبسوطه بحياتي. اتركني. لا اتركني. لا، حاجة بكفينا موت بقى. أنا ما عاد رح أسمح لك تقتلي حدا. أختي انتبهي. ساعدوني، ما عاد فيني اتحمل اكثر. أعطيني إيدك، أعطيني إيدك. شكراً لك. وين راح دينيس خانم؟ أنت شو اللي جابك على هالمكان؟ ليش ما ضليتي قاعدة ومرتاحة بالقصر؟ أنا جيت مشان أشوف حضرتك. اسكندر كثير محتاج لوجودك، بس دينيس خانم هلا يعني هي أختي كانت غبية والكره عمل عيونها. مفكر رح تقدر تخلص مني يا أخي الغالي؟ هذا أنت؟ صار لي زمان ما شفتك. أهلين. ليش هيك حاسك زعلان؟ مهموم يا ساروكا. ابني رومان بصراحة هو هربان، يمكن راح على روسيا. إيه بس هيك مو أحسن له؟ ماني مرتاح، خايف يكون متورط بشي مصيبة، لأنه ما راح لهنيك من حاله، راح مشان يساعد حدا. هو صار شاب خلص، شو فيك تعمل؟ حاولت إني أمنعه بس شوفت عينك ما قدرت له. طيب شو رأيك؟ أحسن ما تضل زعلان هيك، منسافر على روسيا نساعد رومان. شو هالمزحة هي؟ أكيد ما عم بمزح، أنا كمان رايح على روسيا وبدي مين يروح معي. شو بدي ضل ساوي بتركيا؟ عن جد شبعت منها. وانت التاني في عندك مرتك وبيتك، ومثل ما بيقولوا أهل زمان ما في أحلى من إنه الواحد يموت ببلده. طيب والبيك؟ يعني معقول يروح واتركه؟ شو بدك تضل كل العمر عم تخدمه؟ بيعرف يدبر حاله بدونك، لا تخاف. ابنك أهم منه. ايه مزبوط، انت معك حق. يعني نروح على الوطن؟ على الوطن. حرف النون مو كتير عجبني، يا ريت تصلحوا. هيك أضبط، هيك تمام. لو بترفعوا شوي لفوق كمان شو عم بصير تساووا؟ أحسن. شو هذا اللي عم تعملوه؟ شو دخلك انت؟ انت مين بتكون؟ أنا المالك الجديد، اشتريت الفندق من السيد بيترو. أنا بكون صاحبة هذا الفندق. شو هالجنان؟ شو يعني انت صاحبة الفندق؟ انت ما إلك شي، أنا هلأ المالك الجديد. امتى اشتريته؟
شو دخلك انت امتى اشتريته؟ المهم انا اشتريته من السيد بيترو. كيف؟ بس بس هي سرقة. هو ما بيقدر يبيعه لأنه ماله ملكه. هو ما بيملك بهذا المكان لا مسمار ولا حتى شقفة خشبة. أنا هي صاحبة الفندق الأساسية. ورائي مزبوطة ونظامية، وما بيهمني إذا كنتي صاحبة الفندق ولا لا. إنه ممكن في مجال تخلوني نام هالليلة عندكم؟ بترجاك خليني. حاجة بقى، يلا روحي من وشي. تفضل. رشيد، أنا ما عم قادر أفهم شي من هالقوانين. ليش علموني كل شي بالدنيا إلا هالقصص؟ اسمعني يا اسكندر، قوانين الدولة صعبة ومعقدة، لهيك لازم نضل عم ندرسها لحتى نفهمها. أنا برأيي صار الوقت لحتى تعطي أوامرك للحرس يدوروا على آننا. مو مرتاح لفكرة اختفائها، حاسس إنه في شي خطير صاير معها. أنا أساساً مزعوج من فكرة إنه مرتي هربت وتركتني بعد العرس مباشرة، فشو الداعي لترجع تذكرني فيها؟ بس نحن من واجبنا نلاقيها. مشان شو؟ بدك إيانا نترجاها لترجع لي؟ هالشي ما راح يصير. مولاي بس أنا فكري آخر همي اللي عم تفكر فيه هلأ يا رشيد. أنت جاي لهون كرمال تزعجني؟ ولا ناوي تتمسخر علي؟ روح! أنا عم قل لك روح. مو طايق شوف خلقتك. أمرك مولاي السلطان. تفضل. بس ما أكون عم عطلك مولاي السلطان. لا، أنا من شوي قلعته لرشيد وما بعرف إذا اللي عملته صح. أكيد صح. هو ما كان عم يتعامل معك بطريقة محترمة، عطول كان يعتبرك ولد صغير. ما في داعي تندم عليه. أنت صار لازم تنسى حياتك القديمة وبالذات هديك ناكرة الجميلة اللي اسمها آنا. الحكي كتير سهل. أنا بقدر ساعدك. روح على الحرم لك، هونيك في بنات كتير حلوين بتشوفهم رح يقدروا يسلوك. أنا بحياتي ما عاد صدق النسوان. شوف، أنت ما لازم تصدقهم، أنت بس تتفرج عليهم بتغير جو، بتشوفهم وبتتسلموا أكتر من هيك. شو رأيك؟ إيه ماشي، خلينا نجرب. انت شو اسمك؟ مالي مولاي السلطان. مالي، اسمك كتير حلو. طيب قعدي هون لحتى نحكي. هذا التمر اللي أنت بتحبه مولاي السلطان. كنت مفكرتك رح تشتاق لي. انتي وين كنتي؟ أنا رحت مشان دور على أبوك بالجبل، بس القصة طلعت مكيدة. كانت دينيس ناطرتني مشان تقتلني. تفضلي قعدي. طمنيني، انت هلأ منيحة؟ ايه
كل شي صار منيح هلأ، وكمان أبوك صار هون بالقصر. ولا حرف. هلا كل شي صار تمام. أنا بدي روح ارتاح، كتير تعبان. عن جد ما عم افهم شي، لكن ليش كتبت الرسالة؟ الرسالة كنت خايفة تزعل مني لما تعرف إني رحت من القصر بدون ما أخذ إذن منك. بصراحة أنا كان لازم أعمل هيك. طيب خبريني أنت، مين اللي دلك على طريق الجبل؟ مين اللي عمل لك هالمكيدة؟ أنا ما بعرف. زليخة هي اللي قالت لي وين بيصير هالمكان، بس مو معقول تتمنى لي الموت. قلبها كتير طيب. زليخة. لا تاكل، هدول مسممين. شلون يعني مسممين؟ وين زليخة؟ ما في حدا بيعرف وين راحت زليخة؟ مو مشكلة، بكرة منتحاسب. منيحة اجيت. لشو حاملة السكين؟ لأنه خايفة يمسكوني. شو وين بنتنا؟ ما قدرت جيبها معي. شو؟ كله من ورا اللي اسمه ألتان. شاف حارس الحدود وفجأة جن جنانه وما عاد سمع أوامري. انت شلون قدرت ترجع لهون وبنتي معنا معك؟ زليخة، ليكي أنا جبت معي المجوهرات. شوفي، نحن هلأ كتير أغنياء. بس أنا هلأ بدي بنتي. وشو بدك بالبنت هلأ؟ إذا وقت ولدت ما شفتيها، فكيف بدك تعرفيها؟ يعني لو اشتريت لك بنت من شي حدا فقير كنتي رح تفكريها بنتك. أنا بدي أقتلك. طولي بالك، ما بيجي من قلبك تعملي هيك شي. أنا بكرهك بكرهك بكرهك. بأمر من مولانا السلطان اسكندر، مطلوب من الست زليخة تحضر فوراً قدام السلطان.
دينيس خانو، جبت لك مخطط القصر مثل ما أمرتي. وقف.